عليكم اخوان، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ايامكم سعيده، كل عام وانتم بخير وعساكم من عواده ان شاء الله. طبعا اليوم وصلتنا البضاعه الجديده، هي الباله الياباني، عصص ومكاين وبوكسات. ما شاء الله بضاعه كلها ياباني اصلي، دايوا وشيمانو واولمبيك، بوكسات، مكاين. يعني جتنا هواي بضاعه باله جديده ان شاء الله، راح ننشركم تفاصيلها ان شاء الله بمنشورات قادمه وبخدمتكم.